بسم الله الرحمن الرحيم. عبد المعطي سعيد، استشاري خبير مدرب. طبعا في البداية كانت هاي الأعمال بالنسبة لي مجرد هواية. مع الأيام صار فيها تفرغ وتخصص واحتراف. من 2006 صار تفرغ واحتراف بشكل كامل. بنفذ طبعا عدة مشاريع، ومنهم هذا المشروع اللي نحن موجودين حاليا فيه. طبعا هذا المشروع بيبدأ من البوابة، عليها لوحات أثرية وعليها كتابة مسمارية. في عنا مسار تدمري أو مسار روماني، دخلنا فيه الحضارة اليونانية. في عنا لوحات وفسيفساء ومرجان. في عنا الشلال الكبير أو الشلال الرئيسي، طبعا أخذ شكل شلال بالجبل. طبعا من ضمنه في مغارة في بنينا على ظهره. طبعا الإنسان لما بيوجد الماء أو بنوجد الماء بتنوجد الحياة، ممكن الإنسان يسكن ويعمر ويطور ويحط حضارته وثقافته ومعتقداته وديانته. ففي عنا صالة فوق الشلال على شكل طراز روماني. في عنا كهف على شكل فجوة طبيعية بالجبل. في عنا البناء الرئيسي هو عبارة عن بناء طراز روماني، دخلنا فيه الخشب الطبيعي، وفي لوحات جدارية. طبعا اللوحات بتعود لآثار عشتار. طبعا في عندي أعمال منفذة كتير من فضل الله تعالى. طبعا كل الأعمال هي يعني من تصميم وتنفيذي. بستلم أرض فاضية، بسلم مفتاح خارجي. وهذه الأعمال منا بريف حلب الغربي ومنا بالمدينة، مدينة حلب. كلها طبعا فيها عدة حضارات، وفيها الحدائق، وفيها اللوحات، وفيها كافة أنواع الديكور. طبعا هذه الأعمال يعني تصميمها وتنفيذها بتعلق بحسب حاجة الشخص للمشروع، إما سكني وإما مطعم استثماري. فينفذ ويصمم وينفذ حسب الحاجة، حسب المكان، حسب المساحة، حسب اتجاه الهواء، حسب الإطلالة. في عندي حاليا مشاريع حاليا قيد الإنشاء، مشروع مطعم. طبعا بشكل عام الناس بتلاقي استحسان لهذه الأعمال. منهم بياخذوا بشكل من زاوية فنية، أو منهم بياخذوا من زاوية انه بسيط، ديكور بسيط، فمريح لكافة الناس، مريح لكافة الشرائح. هذا المكان صاير على شكل يعني معلم سياحي لعشرات الزوار يوميا للتصوير وللاستراحة فيه. وبفضل الله تعالى عم نطور كتير أعمال. طورنا موضوع يعني بالديكور، عم دائما في اجتهادات وفي تطوير. وصلنا لمرحلة نشتغل المرجان البحري بكل تفاصيله، بكل أحجامه، بكل أشكاله، يحاكي الحقيقة أو شبه الحقيقة 90 أو 95%. اللوحات الجدارية الأثرية، المنحوتات كمان وصلنا لمرحلة تحاكي الحقيقة إلى هذه النسبة. الفسيفساء القديمة الرومانية كمان بنفس المواصفات وبنفس الدقة إن شاء الله تعالى. وما زال يعني في أي عمل يعني في اجتهادات إن شاء الله تعالى لتطويره ولنرتقي إلى مستوى شبه الحقيقة.